السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنبداو المانيوال الجديد اللي هو آخر مانيوال فيه قلت لكم لا بارتي ديال الجيستيون. إن شاء الله غنشوفوا فيه دي كور اللي عندهم علاقة بجيستيون برودكسيون، عندهم علاقة بالفلو. يعني أول مرة غنشوفوا شنو هو الفلو فيزيك، غنهضروا اكزاكتومون على الفلو فيزيك، وغنهضروا على لامبلونطاسيون دي ماشين، يعني كيفاش ممكن داخل لاتوليي دو برودكسيون كيفاش ممكن امبلونتي لي ماشين. Voilà, donc هذه la partie de l'implantation de la machine. Ce sont des robots, les cellules flexibles, des méthodes pour déplacement des chariots et les palettes. وغن une partie de l'API, automate programmable industriel, غنشوفوا شوية la partie de la programmation. Et finalement, في la partie FAO, عندنا les cartes de contrôle. Donc هادو هما les cours, les parties اللي كاين عندنا في المانيوال. وسميتو gestion de production et flux physique. غنبدا باول كور، دونك غنحاول نمشي شويه رابيدمون. نتوما غيكون عندكم لا فيديو وممكن ديروا دي بوز الوقت اللي بغيتو باش تشوفوا الا كان عندكم دي كيسيون اكسيتيرا. الوغ بالنسبه للكور الاول اللي هو ديستريبيي فلو فيزيك، الكور الاول ديستريبيي لو فلو فيزيك. دونك خصنا نعرفوا كيسكون فو دير بار لو فلو فيزيك، سي كلير. و ديستريبيي بيان سور نتوما عارفين بالعربي ديستريبيو هي توزع، يعني تكون عندك واحد لا ماتيير جايه وكيفاش غتوزع الانتيريور دو لونتربريز. دونك هنا غنهضروا على نهضروا على لا جيستيون، سي كلير. خرجنا من لا بارتي ديال لي زوناج، خرجنا من لا بارتي ماتيريو، دونك هادي سي اون بارتي ça n'a rien à voir مع لي زوتر بارتي. ميز ان سيتوياسيون، الوغ كاين واحد لا فيديو غتشوفوها جوست ابري هاد لي فين غنطرح هاد لي كيسيون. Vous allez voir une vidéo dans laquelle vous allez observer et vous allez voir que le système ça s'appelle une cellule flexible ou dans lequel غنلقاو فيه واحد les éléments جداد. يعني غنخليكم نتوما تشوفوا la vidéo et après on va continuer la réponse aux questions.
Alors, من بعد ما شفتوا la vidéo, donc on observe dans cette vidéo des cellules, ce qu'on appelle les cellules flexibles ou bien ateliers flexibles. Donc, de quoi se compose la cellule? غتلقاو انها فيها des centres d'usinage. Donc هنا غتكتبوا في la réponse centre d'usinage. Donc تيبان لكم, j'espère انه تيبان لكم. Voilà. Donc غتكتبوا centre usinage. Alors بالنسبه للسونتر ديزوناج كنا ديجا هضرنا عليه في الام او سي ان. السونتر ديزوناج كاين فرق بينه وبين ام او سي ان, لان لا ماشين اوتي كوموند نيميريك بوحدها تدير لي زوناج في دي بيس اللي موان كومبلكس. قلنا اول حاجه سون موان كومبلكس, ولي زاكس يكونوا مثلا جوج ولا ثلاثه, بحال مثلا تور عندنا لاكس اكس و زد. باغ كونطخ في لو كا ديال السونتر ايزوناج يكون عندنا اكثر من 3 زاكس. هذا سابيل سونتر ايزوناج, يعني ممكن تصايبي دي بيس كومبلكس. وفيه دي روبو بيان سور, كاين دي روبو, لي روبو اللي تيبانوا لكم انهم تيتحركوا لي شاريو اكسيتيرا. Quel est le système assurant la distribution? Quel est le système assurant la distribution et de flux physique? Alors, ça s'appelle les palettiseurs. Les palettiseurs. Donc, palettiseurs, on va les نشوفوا من بعد. جايين من palette. نكتبوهم هنايا. Donc, là بقى لكم. Donc, palettiseurs. Alors, شنو هما les palettiseurs? Voilà, teasers. Ce sont des robots, bien des machines, des systèmes qui permettent de déplacer les palettes. شنو هما palettes, شنو هما les types, غنشوفهم من بعد. Comment procède-t-il et comment s'effectue l'usinage de la pièce sur le centre d'usinage? Donc toujours عندنا هاد يعني la méthode كيفاش يخدم هاد الباليتيزور ولا كيفاش نتحكموا به. Non, تيتسنى des ordres. Donc عندنا des ordres bien sûr parce que ce sont des machines automatiques, des systèmes automatiques. وهنايا comment s'effectue l'usinage, c'est grâce à un programme. programme هو بحال اللي شفنا في programme بحال اللي شفنا في الام او سي ان. دونك عندنا des instructions وعندنا واحد l'unité de commande qui donne des ordres à l'unité opérative pour effectuer des opérations. Bien sûr, عندنا opération d'usinage, عندنا opération de déplacement, etc. Donc le cours اللي غنشوفوا اليوم ديال distribuer flux physique, هاد le schéma qui résume un petit peu le cours. Donc عندنا dans un atelier ou bien une cellule flexible, c'est-à-dire ماشي atelier standard, parce que غتشوفوا حتى في la vidéo شفتوا ان ماشي شي حاجه اللي ستاندار, ماشي تور عادي, ماشي كوموند نيميريك عاديين. دونك كاين دي سونتر ديزوناج وكاين بيناتهم واحد لي كونفايور بور ديبلاسي لي بيس. يعني لوم ما كاينش, لوبيراتور ما تيدورش في هذاك لاتولي فليكسيبل. تنكوموندي بيان سور في الاول تنديروا لو تيست, تنحطوا لو بروغرام, تنفاليدو لو بروغرام, من بعد صافي تنحطوا غير لو بروت في بلاصتو. ابري كلشي تيمشي بوحدو. يعني كاين عندنا من لو بروت. دونك عندنا من لو بروت حتى لا بيس فيني. يعني من لو بروت حتى لا بيس فيني سي كلشي سي اوتوماتيك. يعني لوبيراتور ما تيكونش. فوالا. دونك كيفاش يكون عندنا واحد لي زوبيراسيون فرقتهم لكم هنايا. كاين عندنا لوبيراسيون ديال ديستريبيوي, جوج غنشوفوا الفرق بين هاد ديستريبيوي. ابري عندنا برودوير, لوبيراسيون او بيان لا فونكسيون برودوير, و ابري عندنا لا فونكسيون ديستريبيوي. هاد لو فلو هو شنو هو فلو؟ هو بحال تيار, يعني عنده واحد الديبار, واحد ديبي بدايه, وعنده واحد النهايه, ان فلو. هنا تنهضروا على فلو فيزيك, مي قبل خصنا نعرفوا شنو هما لي تيب دو فلو اللي كاينين. الوغ باش نكمل لكم لي تيب دو فلو, كاين لي فلو. دونك نكتب هكا باسكو عندي واحد لا بوزيسيون ما ممتلكاش, ولكن دونك لي فلو كاينين dans une entreprise. لا خدينا une entreprise. Voilà. Donc une entreprise qui a 3 flux. Donc هنا تيكون
le client تعطينا des ordres والاخر تيكون le produit. C'est clair? Donc le client تعطينا l'ordre هنا عندنا cahier des charges à l'entreprise في الاخر تعطينا un produit. Mais à l'intérieur de l'entreprise هنايا عندنا plusieurs services. Donc كاين قلنا السيرفيس ديال commercial, كاين سيرفيس ديال technique اللي فيه البي او فيه البي ام وفيه هنايا لا بارتي ديال غنخليها في technique, toujours في technique, c'est gestion production. C'est clair? Gestion production. Alors dans la gestion production هنا سنهضروا على comment implanter سنهضروا على le flux physique. Alors flux physique, c'est-à-dire le flux ديال la matière. Mais bien sûr هاد l'entreprise واش عندها غير flux physique بوحدو؟ Non, كاين d'autres flux. كاين un autre flux qui s'appelle le flux d'information. Alors شنو هو الفلو d'information؟ هو يعني تيار اللي بغينا نشرحو بالعربيه ديال المعلومات. هاد لو كليون فين تيعطينا لو سي دي سي سي اون انفورماسيون اللي غتمشي للكوميرسيال ابخي غتمشي للبيرو ديتود اللي غيرسم لنا الديسان غيمشي للبيرو دو ميثود. هاد لو فلو ديال لانفورماسيون اللي تيمشي من الكليون للكوميرسيال بيرو ديتود بيرو دو ميثود وتيوصل عند لا برودكسيون تيخرج لنا لو برودوي كاين عندنا ان فلو دانفورماسيون يعني ديال المعلومات. دونك غنكتب هنايا كاين ان اوتر فلو اللي هو تا هو مهم سي لو فلو مونيتير. الوغ لو فلو مونيتير سي لو فلو ديال المال فلوس. هاد لو كليون اللي غيعطينا اون انفورماسيون دونك غيعطينا لو سي دي سي غيمشي للكوميرسيال l'entreprise اش غدير l'entreprise غتقلب على لو بروت. دونك فلو دانفورماسيون في الماتير قلنا من لو بروت فوالا دونك من لو بروت حتى البياس فيني سي لو ماتير انفورماسيون قلنا مثلا من سي دي سي حتى ديسان فوالا مثلا gamme d'usinage etc. donc le gamme d'usinage contrat de phase etc. غيعطينا سي لانفورماسيون. والمونيتير فلوس لان هاد البياسه اللي غيصايبها لونتربريز وصايب صغير هكاك ولا pour avoir l'argent, c'est pour avoir l'argent. donc le client غيعطينا l'argent, c'est clair. donc c'est le flux ديال monétaire, donc c'est argent, l'argent اللي غتوصل عند l'entreprise. والentreprise bien sûr شكون اللي غتخلص لي زوبيراتور غتخلص لي فورنيسور غتخلص لي زوتر éléments اللي داخلين معاها في لا برودكسيون. دونك dans une entreprise غير باش تفهموا ما عندناش غير ان سول فلو. لو فلو اللي كاينين ثلاثه. كاين لو فلو ماتيير اللي هو فلو فيزيك هو اللي غنهضروا عليه هو تيبدا من لو بروت. اي حاجه ماده تتجي مثلا لو بروت لي زوتياج اللي غنستعملو من البروت حتى البياس فيني. وعندنا لو فلو الثاني اللي هو فلو دانفورماسيون ديال المعلومات وفلو الثالث هو الفلو مونيتير. دونك عندنا ثلاثه لي فلو. دونك لا رجعنا للكور ديالنا هذا جوست اون انفورماسيون دو بلوس. لا جينا هنا فعندنا ديستريبيوي عندنا ديستريبيوي on va distribuer من عندنا الماغازان دوتياج غيعطينا عندنا ان لوكال فيه لي زوتي مثلا عندنا لوتي ديال التورناج لي فريز في الفريزاج عندنا لي فوري اللي غنحتاجهم في البيرساج. دونك عندنا ان ماغازان دوتي وعندنا واحد الماغازان اللي فيه ان ستوك اللي فيه باغ اكزومبل لو بروت. دونك لا بارتي الفوق غادي لنا ديستريبيو ديال لي زوتي والبارتي الثانيه غادي لنا لا ماتيير البروت. دونك هاد لوتياج لا ماتيير بجوج غنحتاجوهم مي لاحظتوا سي لو فلو فيزيك. مي بور برودوير غنحتاج ان اوتر فلو. نقدر نزيد السهم هنايا ونزيد هنايا اش غنحتاج بور برودوير غنحتاج لو فلو دانفورماسيون اللي هو مثلا سي كونطرا دو فاز لان هاد اللي غيدير برودوير واش غيحتاج غير لا ماتيير
فينا هي لا ميثود كيفاش غنصايب البرودكسيون اكسيتيرا. يعني باش تفهموا هنايا تنهضروا على غير لا بارتي ماتيير فلو فيزيك، مي راه هاد لو شيما ممكن نديروا ان اوتر شيما اللي فيه فلو دانفورماسيون. سي كلير؟ دونك كونترا de phase. Donc, je m'excuse parce que je fais vite لأن les vidéos مع الكونيكسيون ثقيلة بزاف، داكشي علاش جو في فيت. نتوما غتحاولوا تتبعوا الهضرة ديالي وتعاودوها كوم سا باش تسهل عليكم زعما تتبعوا الكور. L'outillage, donc la matière. Après, غنديروا la fonction produire. من بعد la fonction produire غنخرج le produit fini. هاد le produit fini غندير ليه la partie troisième distribution اللي هي غنdistribuer à l'aide des convoyeurs. Les convoyeurs غنوريهم لكم من بعد. و سوا مثلا هنا تنهضروا على distribuer à l'intérieur de l'entreprise، mais كاين واحد distribuer اللي هي مثلا vers les clients. ممكن يكون عندي كليون في كازا وكليون في غابه وكليون في مراكش، دونك غندير ديستريبيسيون كي سابيل ان ديستريبيسيون افال. افال سيتادير من بعد، دونك هادي بعد. وكاينه امون، هاد امون اللي سمعتو امون سي قبل. دونك عندنا ان فلو ولا البياس ولا لي ستوك اون امون اللي قبل، من بعد غندخلو ديستريبيوي، غندير لا برودكسيون، ابخي غنوزعو وغيولي عندي ان برودوي اون افال. ومن بعد ممكن ندير ليفريزون هي اللي قلت لكم غنصيفطها لدوطخ كليون اللي عندي مثلا في دوطخ فيل. دونك هنا غيدخل ترونسبور لوجيستيك. هنا كاين ترونسبور، تنهضروا على لو ترونسبور، تنهضروا على لوجيستيك. هاد ترونسبور لوجيستيك بوحدو سي اون فيليير اللي ممكن تقراوها في السوبيريور، باش تفهموا بانه راه اي حاجه من هاد اللي تقراو اي مو هنايا راه ماشي ساهل. يعني راه بوحدو راه كور. هذا ترونسبور لوجيستيك سي اون فيليير اللي تقرا فيها بزاف لي زيليمون، ومن هنيت لو فلو فيزيك. بور ريزومي l'introduction, l'objectif ديالها هو فهمنا ان لو فلو فيزيك سي ان فلو دو ماتيير اللي تعطينا مثلا من لو بروت حتى البياس فيني. كاين دوطخ فلو قلنا مونيتاري دانفورماسيون، وكاملين لي فلو تيكونوا داخل اون انتربريز. Alors, la définition des flux physiques, pour souligner les mots-clés. Il correspond, il correspond au mouvement de marchandises de l'amont à l'aval, de l'entreprise. De l'entrée de la matière première, sa transformation de le processus de production, à son conditionnement, son stockage, expédition vers le client distingue divers types de flux. Donc, on a le flux d'expédition, le flux d'approvisionnement, le flux d'échange. Alors, expédition, ou تنهضروا على livraison اللي غتكون افال، والابروفيزيونمون تنهضروا على الابروفيزيونمون هو تنستوردوا تنجيبوا. مثلا انا بغيت نصايب واحد لا بياس اللي ما عنديش لا ماتيير بروت ديالها، اش غندير لابروفيزيونمون. هاد لابروفيزيونمون خصني نكونتاكتي ان فورنيسور، دونك غيكون عندنا ان فلو دابروفيزيونمون. لو فلو ديشانج اونتر لي زوتر فيليير، مثلا عندي واحد لونتربريز اللي حدايا انا تنصايب مثلا لي فواتور، هي تتصايب كوسانات ولا تصايب مثلا لي موتور وتناسامبلي الفواتور اللي تنصايب معها. دونك يكون ان فلو انتر d'échange. C'est clair? Et le flux d'évacuation des déchets, le flux interposte de travail et le flux d'emballage. هادو كاملين لي فلو داخلين في لو فلو فيزيك. اي تحرك داخل لونتربريز ديال لا ماتيير، اوتياج ولا مثلا بروت ولا بياس فيني ولا ديال المونتاج ديال، دونك غيكون عندنا مثلا شي بياس اللي غنجمعهم هذاك الديبلاسمون ديالهم على الانتيريور دو لونتربريز نسميوه فلو فيزيك. جيسبر انني فهمتكم لو نوسيون ديال فلو فيزيك، حيت ضروري تفهموا النوسيون دو فلو فيزيك. الوغ هنا عندنا واحد واحد اكزامبل ديال السيلول اللي فيها بليزيور زيليمون. مثلا نقراو هنا لي زيليمون اللي كاين ان بوست دو برودكسيون. مثلا هنا كان بوست دو برودكسيون، هنا عندنا واحد الروبو، عندنا واحد البارتي هنا تدور. دونك لا ماتيير بروت بروفونون دو بوست دو ديكوباج. مثلا هنا غيكون عندنا هاد الفلاش، غندير واحد الفلاش هنا باش تفهموا مزيان علاش كنهضر. هنا من غيجي البروت ياك، و ابري من بعد غيتصايب مثلا غيمشي في البرودكسيون. دونك هنا برودكسيون، ابري فين تيكمل البرودكسيون تنرجعوا البياس فيني وتنحطوها هنا، سي بياس فيني. هذا اكزامبل ديال
une cellule flexible ولا un système flexible. Alors اللي سمينا flexible سميت flexible هي شي حاجة اللي تنقولوا flexible يعني ماشي اللي هي البياسة وحدة يعني ممكن نصايب بها plusieurs pièces. Donc cellule flexible c'est une cellule dans laquelle on peut fabriquer plusieurs types de pièces. يعني ماشي تنكونوا liés ماشي spécifique une seule pièce. On peut fabriquer plusieurs pièces. Dans un système flexible, pour fabriquer ou pour faire un système flexible, il faut avoir trois éléments essentiels. Les huma palettiseurs, les génies palette, et les convoyeurs, et les véhicules à guidage automatique, HGV. A, guidage automatique, G, guidage, ou V, vehicles. Donc, automatic guided vehicles. Donc, باللونجلي هذه. غنبداو بأول élément اللي هو les palettiseurs. Alors شنو هما لي باليت؟ لي باليت غتشوفهم هنايا عندكم حتى في الكور. Ce sont des supports ديال لي بياس اللي تيكونوا مثلا تنديروا فيهم الحليب عند مول الحانوت هذوك. Ce sont des palettes en plastique. تلقاو مثلا اللي تنديروا فوق منهم خناشي ولا هذا تلقاو واحد الباليت بالخشب. دونك ممكن يكونوا اون بوا، ممكن يكونوا بالبلاستيك، ممكن يكونوا بميتاليك. غير في attention هادو alors des palettes qui supportent voilà هذه la définition qui supportent des pièces à usiner. Sur ces palettes on dispose يعني sont disposées des pièces à usiner par l'intermédiaire des portes pièces spécifiques au standard. Donc هنا عندنا plastique, inox, etc. Donc زيدوا البوا, etc. selon le système ولا البروسيسوس اللي عندك. الا كان production ديال لا بيس غدوز مثلا un four c'est-à-dire augmentation de température. donc الا كان عندك un four غنكتبها لكم هنايا. الا كانت عندكم four c'est automatiquement température طالعه automatiquement غدير palette H en métal. حيت ميمكنش دير دي باليت اون بوا وميمكنش يكون اون بلاستيك. كان عندك دون لو بروسيسوس عندك مثلا لافاج سيتادير عندنا لو اوتوماتيكمون ميمكنش دير حتى ميتال ميمكنش لانه يقدر ممكن لا رياكسيون مع لوكسيداسيون اكسيتيرا. نديرو احسن حاجه باليت اون بلاستيك احسن حاجه. سي كلير. دونك لاحظتوا كاين دي باليت لو شوا ديال لا ماتيير ديالهم تنديروهم selon le flux اللي غيتبع selon le processus de production اللي غنتبعو. Voilà, donc هنا هضرنا les la palettisation, l'opération de palettisation. Alors, شنو هي l'opération de palettisation? C'est l'opération du... Alors, هنا كاين عندنا واحد définition. Elle consiste من هنايا. Donc, vous pouvez souligner, elle consiste à grouper un certain nombre de coulis sur un support, ce qu'on appelle la palette. Palettisation, c'est le fait de regrouper هذيك لي بياس اللي بغيتي تجمعهم. مثلا كاين عندك واحد لو بوست، نعطيكم ليكزامبل هنا. عندي مثلا هنايا نعطيكم ليكزامبل ديال عندي مثلا هنا تور باغ اكزومبل تورناج وعندي غنصايب مثلا 1000 بياس ياك باغ اكزومبل. وهذا الفلو اللي تابعو عندنا اون فريزوز اف وهادي تتصايب 500 مثلا 500 بياس اكزومبل. هادي 1000 بياس اللي تتصايبها في واحد الوقت معين ما غنتسناش تكمل عاد ندير الفريزوز. دونك غيكون عندي واحد تراجي بيناتهم سوا ان كونفايور اللي كان. دونك غندير واحد الباليت اون باليت هنا لو شوا بيسك ما عندنا بيناتهم والو. تقدر تكون اون بوا ماشي مشكل، اون بلاستيك، اون ميتال. غير هي اون بوا ولا بلاستيك تيكون خف، غير هو ما تيسبورتيش كثر. دونك كل حاجه عندها الكاركتيريزاسيون. دونك هاد الباليت شحال ندير فيها 500. دونك غنجمع 500 بياس ابري غنديها هنايا والتور راه تيصايب 500 الثانيه وهادي راه وصلات ل 500. دونك هاد الباليت تنغروبي فيها النومبر دو بياس اللي باغيين ترونسبورتي
palette فيها des pièces à transporter ou bien à déplacer. C'est bon? Donc voilà, tout simplement. Donc palette, consiste à regrouper un certain nombre de pièces ou de colis. Alors, علاش نديرو palettisation? Parce qu'elle vise à réduire. Donc ça, c'est un avantage. ممكن يقول لك اعطيني un avantage de palettisation. Donc la palettisation vise à réduire la durée d'attente ainsi que le temps de changement, déchargement, chargement, déchargement. هي اللي قلت لكم مثلا انا غنصايب غندير 1000 في الشهر، ما نتسناش 1000 غندير 1000 في الشهر، ما نتسناش تصايب كامله، غنصايب 500 الاولى وغنديها يعني تنستغل لو طون، هادي او ميم طون تصايب 500 الثانيه، هادي راه تصايب ليا 500 الاولى، ابخي الا كملات غنجيب 500 اي جو في دونك لو طون غيكون عندي قل دو شارجمون ديشارجمون حتى لا دوري داتونت ما تكونش بزاف. هنا عندنا هاد ليماج فيها واحد، دونك هنا درت نتوما عندكم ممكن جو في زومي هنايا باش تبان لكم مزيان. شفتوا؟ دونك عندكم هنا ان روبو باليتيزور. كيس كيل fait le robot palettiseur تيشد هاد لي كولي ولا هاد لي بياس وتيجمعهم، فوالا تيرتبهم في هاد هنا باليت. لاحظتوا باليت سي اون بوا، دونك لا زومي سور عندنا اون بوا، دونك عندنا ان اون بوا، باليت اون بوا، باردون، باليت اون بوا، فوالا باليت اون بوا. وعندكم هنا هذا كونفايور. شو هاد الجون اللي كاين هنايا فيه هاد لي غولو، سو سون لي convoyeurs. Convoyeurs à rouleau. C'est bon? Voilà. Donc, بالنسبة للإكزامبل دو رياليزاسيون اندستريال، هذا عندنا هادو دي بيس. فوالا دونك هادو غير إكزامبل ديال لي ماشين فيهم لي بيس فليكسيبل. دونك لي كونفايور، دونك ندوزو للثاني إليمون اللي تدارو اللي خصو يكون قلنا في اون انتربريز ولا اون سيلول فليكسيبل اللي هو قلنا لي كونفايور. شنو هما لي كونفايور؟ لي كونفايور سو سون دي سيستيم اللي ممكن يكونوا اشين، يكونوا فيهم يعني بسلسله شين ولا غولو تيدورو. دونك هما هادو لاحظتوا دي غولو حديدات تيدورو. دونك حطيتيهم كاين بيفو هنايا تيجليسي فوق منهم هذاك الباليت. شنو l'objectif ديالهم؟ servent à déplacer automatiquement les palettes. Donc تنحط باليت وتمشي entre poste et poste، ولا مثلا من برودكسيون تمشي للبارتي اللي تنديرو فيها مثلا باش نوجدو ليفريزون. دونك عندنا لي كونفايور. دونك هنا عندنا لي كونفايور اشين، اكزامبل ديال لي كونفايور اشين. غنزيمو ندير لكم زوم هنا باش يبان لكم مزيان. Voilà, donc ce sont des convoyeurs à chaîne وهادو les convoyeurs à rouleau. لاحظتوا كاين دي rouleaux هنايا. Voilà. Donc les convoyeurs ما عندناش فيهم بزاف. Ce qu'il faut comprendre, ce qu'il faut apprendre jusqu'à maintenant هو انه les éléments les essentiels باش يكون عندنا في السيلول فليكسيبل قلنا ثلاثة: palettisation ou le convoyeur et les AGV. Les convoyeurs ou les convoyeurs قلنا فيهم دو تيب، كاين دي شين وكاين ا rouleau. وشنو l'objectif ديالهم؟ هو déplacer automatiquement les palettes. وشنو هي palette؟ Palette, c'est un support ou bien sur lequel on met un certain nombre de colis. Vous voyez que درت لكم هنايا de colis. Pourquoi? C'est pour réduire la durée d'attente et le temps de chargement et de déchargement. شنو هما les types de palettes؟ Les types de palettes عندنا بزاف، ولكن الماتيريو اللي كاينين اكثريه ثلاثه. تلقاو عندنا البلاستيك، انوكس، وعندنا لو بوا. مي لو شوا دو ماتيير سا ديبون واش عندنا لافاج. الا كان لافاج قلنا با دو بوا، séchage four يعني pas de plastique et pas de bois. La même chose pour traitement thermique. يعني il faut savoir هذاك لي باليت فين غيمشيو. الا كانوا غيدوزو من شي بوست اللي ما يمكنش تستعمل داك لا ماتيير دونك ما غتستعملهاش. فوالا هذا هو البرانسيب ديال. الوغ ندوزو ديريكتومون لا بارتي الثالثه ديال لي زيليمون اللي خصهم يكونوا في سيلول فليكسيبل. لي فييكول ا غيداج اوتوماتيك.
Alors, les véhicules ou la automatic guided vehicles, ce sont des chariots de manutention sans conducteur. يعني تيكونوا automatique بوحدهم تيبان لك تيهز لا بيس تيحطها في البوست etc. هادو les applications ديالهم sont variées ممكن تستعملوا في plusieurs parties ou surtout في les cellules flexibles. شنو البرانسيب ديالهم غنشوفوا من بعد ان عندنا دو تيب اللي كاينين اكثر مي جوج هما اللي غنشوفوهم. كاين واحد لا فيديو ديال لي فييكول ا غيداج اوتوماتيك، دو فيديو متابعين غتشوفوهم ابري غنكملوا لا بارتي ديال الكور. Laser navigation is one of several technologies used by DS Automotion to automate transport vehicles. Laser-navigated vehicles continuously maintain correct positioning. The onboard computer and laser scanner work together to maintain the correct speed and positioning. Laser-navigated systems are relatively easy to install. No additional floor installation or devices, such as odometer wheels, magnetic rulers, or gyroscopes, are necessary. To establish correct positioning, the laser calculates the angles and distances to the reflectors. Based on the principle of terrestrial navigation, 3 landmarks are used to triangulate exact position. Landmark location is accomplished by way of laser scanning of the reflectors, which occurs 8 times per second. Accuracy of plus or minus 10 millimeters can be achieved with only 4 reflectors in a radius of 8 meters. Asymmetrical placement of the reflectors is required to allow specific positioning of the vehicle. This approach has the advantage of enabling
manual to automatic mode switching at any position on the route. Complex routes are divided into fixed areas or layers. Up to 160 layers can be used to design a flexible track layout. Alors, من بعد مشوا la vidéo, أنكم لاحظتوا كاينين deux types de technologie ou bien deux types de chariots. كاين les chariots ce qu'on appelle philo-guidés. philo-guidés. Donc فيها deux mots. فيها philo جاية من fil وفيها guidage يعني guidage à l'aide des fils. والثانية اللي شفتوا في la vidéo من بعد ça s'appelle les chariots laser guidés. Alors guider ممكن نديرو verbe à l'infinitif ممكن donc guider accent S donc laser guidé des chariots laser guidés يعني se sont guidés à l'aide de laser. شنو البرانسيب ساهل لو برانسيب نبداو بلو برانسيب ديال فيلو غيدي البرانسيب ديالو شنو لو فيلو غيدي البرانسيب ديالو il est très simple هو تيكون عندك مثلا عندي واحد البوست هنايا ديال مثلا تورناج سونتر ديال التورناج هنا عندي لا ماتيير بروت ماغازان ديال بروت مثلا وغدوز من بعد عندي فريزاج مثلا عندي دو فاز مثلا وفينالمون عندي الفان كونترول مثلا بوست ديال كونترول دونك الفلو اللي عندي ساهل دونك عندي هذا دوز هنايا هنايا اي ابري هنايا فوالا دونك هاد لو تراجي simple يعني unique simple عندي un trajet simple وتراجي سورتو الا كانت عندي لا سيري كبيره مثلا une grande série كبيره une grande série اش دير تصايب هاد لو فيل تيكون الكتريك تيكون في لو سول سو لو سول تحت الارض تديرو يعني تحتاج شويه لا كونستركسيون باتيمون تتحفر تصايبو وهاد لو شاريو تيكون ان شاريو اللي فيه لا بارتي الكتريك المهم ليسونسيال حنا ما ندخلوش في لا بارتي كيفاش دونك كاين واحد لي رو نوريكم من بعد لي رو كاين واحد لي رو ديريكتريس تكون قدام ودو رو لور هاد لو شاريو تيمشي تيتبع هاد لو فيل دونك تيجي هنايا تعطينا ابري تيكمل اكسيتيرا بيان سور ما تيدوز باش من وسط البوست دونك انا بوغ اتر لوجيك غيكون بحال هكا هذا هو سي كلير دونك غيكون هنايا ابخي غيوصل هنايا غيوقف من بعد هنايا ومن بعد غيوصل هنايا صفر سي كلير تكون عنده دو رو لور وغو القدام فوالا ابخي تكون عنده دو كابتور فيه دو كابتور باش يتبع لو فيل دونك هاد لو تراجي قلنا خص يكون سامبل هذا و لا غران سيري الوغ شنو لافونتاج هو انه تعطينا ان لو تراجي ما كاينش فيه بروبليم يعني الشاريو تيتبع مزيان لو تراجي يعني ما كاينش عندنا شي بروبليم ان لو شاريو يخرج على لو تراجي ولكن لانكونفينيون فيه لانكونفينيون انه ريزيرفي بور اون غراند سيري كان عندنا بزاف لي بياس و تي نيسيسيتي لا كونستركسيون يعني لا كونستركسيون من تحت يعني خصك دير تحفر ليه وتصايب يعني غيكون كوتو كاين دوزيام تكنولوجي اللي هي لازر غيدي دي شاريو لازر غيدي هاد لازر غيدي البرانسيب ديالو شنو نرجعو نفس السيستم عندي مثلا ماغازان عندي هنايا تور هنا عندي اون فريزوز هنا عندي بوست دو كونترول فان الوغ تو تالور قلنا الفيلو غيدي غيكون بحال هكا ياك الاخر لا الاخر ما تيكونش فيه هاد الخط
تيكون ان شاريو وتيكون فوق منه فيه واحد ان ايميتور ديال لازر. دونك ان ايميتور، وهاد لي بوست يكون فيهم لي ريفليكتور بحال المرايه. دونك ايميتور ريفليكتور. دونك هاد اللازر فين تيوصل هنا تلقى توصل ليه اون ريفليكسيون تيوقف، تيمشي عاوتاني هنايا توصل ليه ريفليكسيون تيوقف. يعني سي ان لازر كي ني با يعني ما تيكونش محدد بواحد لا لين، واحد الخط. تيكون هو يعني on n'a pas besoin de faire هاد الفيل، تيكون يعني sans avoir besoin de fil، ولكن تيكون عندنا des réflecteurs لاصقين في les postes. donc هادو s'appelle les réflecteurs. فوالا. وهذا تيكون émetteur تيكون في شاريو لازر. دونك لقى شي ريفليكسيون تيوقف حداه. فوالا هذا سابيل لازر غيدي، يعني غيدي على دو لازر. فوالا تو سامبلومون. دونك غنرجعو هنايا للكور ونرجعو نشوفو داكشي اللي فهمنا. دونك لا كيسيون كاين عندكم حد هنايا واحد موديليزاسيون ديال فيلو غيدي. دونك اش نقولو في فيلو غيدي؟ دونك شاريو، كتبو هنايا لو نون دو سيستيم سابيل لو شاريو فيلو غيدي. فوالا. هنا اش يعطينا؟ c'est quoi la fonction? C'est transporter des pièces. Donc pièces en position A مثلا، وهنا pièces en position B. Donc voilà, pièces en position B. هنا لكن عندنا دي ديشي. دي ديشي ما كاينش، يقدر يكون بوي، يقدر يكون من الفوق. كومون كونترولي هاد لو شاريو غيدي؟ دونك خصنا دونك alimentation énergie électrique. سنحتاجو l'énergie électrique parce que le fil c'est électrique. غنحتاجو des consignes ou bien le fil. donc غنحتاجو le fil هو اللي غيتبعو الشاريو. alors هنا غنحتاجو en fait des consignes مثلا من l'opérateur. et ensuite donc عندنا consigne، عندنا خصو يكون automatique. voilà. donc فيه réglage consigne réglage، ممكن نريغليو la vitesse etc. هذا سي لو SADT ديال فيلو غيدي، شاريو فيلو غيدي. شنو لو برانسيپ ديالو؟ قلنا لو برانسيپ إلي سامبل. تيكون عندك هادي لا في دو ديسو من الفوق، تيكون عندك هنا ان فيل هو هذا الشو. فوالا. دونك عندك مثلا دي بوست، وهاد لو شاريو لشناه فوالا لشناه فات ماشي من الفوق مي من التحت. غيبان لكم عندنا لا رو اون افون، دو رو اون اريير، وعندنا ان كابتور دروا كابتور غوش باش نكونتروليو هاد لو فيل، باش يبقاو ديما هاد لي كابتور بور ديتيكتي هاد لو فيل، باش يبقاو ديما متابعين لو تراجي. و فوالا. وهاد لا رو سي اون رو ديريكتريس، حيت هي اللي تعطي لا ديريكسيون. وهاد رو دو بروبولسيون، c'est-à-dire la roue اللي تعطينا l'énergie، c'est pour avoir le déplacement. فوالا. و ابخي تنديبلاسيو في لو فيل وترجعوا لو بوين اللي عندنا فيه. بالنسبه ل ان اكزامبل ديال اتوليي اللي فيه فوالا ان اتوليي اللي فيه سيركوي دو فيلو غيدي. لا ميم شوز. دونك عندنا مثلا ان فيلو غيدي غيمشي مثلا ماغازان دي بياس، ابخي غيمشي لماغازان دوتي، غيمشي بوست دو كونترول، غيمشي دونك لاحظتوا كاين عندنا بلوزيور فيل هنايا. سا ديبون ديال لا غام. كان مثلا غيمشي الوغ لا كان غيمشي ديريكتومون، لاحظتوا سيركوي فيلو غيدي غيمشي لماغازان، غيمشي ماغازان دوتي، غيدخل بوست دو كونترول. كاين هنا فلاش هنايا،
ممكن يمشي للبوست الثاني ويرجع وابخي فوالا. وما تنساوش انه ضروري خص يكون عندنا ان بوست اللي تيكون فيه لاليمونطاسيون، يعني تيمشي يتشارجا ابخي décharge, donc chargement, décharge de l'énergie. Ensuite, le deuxième type de les chariots, ce qu'on appelle les chariots laser guidés. Les chariots laser guidés, comme le principe dialogue. Le principe dialogue, déjà l'avantage dialogue, c'est très important. C'est quoi l'avantage? L'avantage dialogue, c'est que laser guidé, هذا قلنا تيكون هاد فيلو guidé اللي شفنا tout à l'heure هنايا تيكون عنده واحد محدد لهاد الفيل ما يقدرش يخرج عليه، يعني لا حفرتي المره الاولى تتبقى نفس لو تراجي، هذا ما خصكش تبدلو، يعني من الاول انت خصك تفكر جميع لي بوسيبيليتي ديال لي تراجي تحطهم مره واحده. باغ كونطخ هاد لازر غيدي اون نا با بوزوان ديال فيل وتحفر وديرو، تيكون تيتبع على لازر، يعني لي زيليمون اللي كاينين الفوق ما عندهاش علاقه بلا كونستركسيون ديال لونتربريز. Ça donne une flexibilité optimale. Donc ça, c'est un avantage. L'avantage dialo, c'est une flexibilité par rapport au filo guidé. Donc le guidage laser permet de changer la trajectoire du chariot, donc c'est une flexibilité. D'ajouter des points de prise de dépose, يعني ممكن أنه نفس chariot نخدم به plusieurs opérations, plusieurs phases. Tout cela rapidement et toute simplicité sans frais supplémentaires ni interruption de production. يعني ماشي بحال لو فيلو غيدي خصني حتى الا كنت غنبدل خصني نوقف لا برودكسيون كامله ونحفر الارض كامله، يعني عندو دي انكونفينيون في هاد لو كا ديال لا كونستركسيون، يعني تياخذ لنا الوقت وحتى الفلوس، دونك سي كوتو. Le principe de fonctionnement, c'est quoi? Un scanner laser monté en haut, un scanner laser. عندكم في الفيغور غنوري لكم هنايا باش تبان لكم مزيان. فوالا هنايا فوالا هو شو كاين عندنا ان سكانر لازر اللي هذا تيقلب على الريفليكتور، ولو ريفليكتور هو تيكون في لي بوست اللي خصو يوقف بهم الشاريو. Donc un scanner laser monté en haut du chariot assure la navigation sur le site. Le laser scanne le site pour détecter les cibles réflectives, donc réflexion, montées sur le mur à l'intervalle régulier. Une fois qu'un minimum de cibles est détecté, le chariot en mesure d'identifier, d'actualiser sa position. Donc on va parler de l'algorithme de triangulation, etc. parce que c'est niveau supérieur. L'essentiel, c'est تيكون عندنا ان لازر مركب في لو شاريو، وهذاك اللازر فين تلقى دي ريفليكتور تيدير واحد ان الالغوريثم اللي غيمكنو انه يتبوزيسيونا في لو بوست اللي خصو يوقف فيه. tout est calculé, tout est programmé. من الاول قلناها لا عقلتو في لا كيسيون الاولى كومون يعني سا فونكسيون هادشي على يد دي بروغرام. Voilà, donc je pense, voilà, donc وصلنا لا باج اللي من بعد غنشوفوها pour la séance prochaine. كنتمنى انه لا فيديو خديتو من ماكسيموم دانفورماسيون. بيان سور لي كيسيون اللي عندو لي كيسيون صيفط لي، بيان سور كاين تصيفطوا لي دي كيسيون، ما بغيت كثر لي زيليمون يتحركوا، دونك اللي عنده شي كيسيون في الكور اكسيتيرا دونك صيفطوا لي دي كيسيون ومرحبا بلي كيسيون ديالكم. J'espère que le cours, l'introduction, فهمتوا علاش نهضروا، دونك نهضروا على لا بارتي دونك جيستيون. هاد المانيوال ما صعيبش، يعني فيه دي كور اللي ما ساهلين، مابقاش لكم بزاف الحقيقه. اي تنعاود نقول لكم بوغ لو ترافاي ديال الكور ما تهاونوش، حيت كاين اللي متهاون وراه حطيت الكوريكسيون ديال تي دي و8 جو بونس تعود لي صيفطوا ليا لي طرافو، وهذيك لي طرافو اللي تصيفطوا ليا هما اللي غندخلهم في لي نوت، يعني غناخذ اون كونسيديراسيون لي طرافو اللي تصيفطوا ليا في الامتحان الجاي ان شاء الله. دونك حاولوا سي فو بلي اي خدمه عطيتها لكم خدموها، نتوما جالسين في الدار خدموا اون سي با اش غيوقع من القدام، مي خصنا نخدموا. تابعكم الناسيونال خدموا ليه باش ان شاء الله الامور تدوز مزيان، ما تبقاوش متهاونين ونتسناو اش غيوقع. بوغ فو غتبقاو في الدار وتتخدموا، هادشي اللي خصكم
دخلوا للدماغ ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.